السلام عليكم خوتي. اليوم خارجين من جهة الطريق ديال تاكنوت، كما كتشوفوا معنا هذا ال chantier اللي كيؤدي الى الطريق ديال تاكنوت. نديروا واحد الدورة، كاينه واحد الميزان هنايا، نشوفوا الثمن الزيتون ونشوفوا شحال كيعطي هذا الزيت، وندير خليكم معنا شوفوا شنو هو المعطيات ديال هادشي. كما كتشوفوا معنا خوتي، هذا هو ال chantier اللي كيدخل من تاكنوت ملي كتكون داخل la localisation هو هذا. هنا كاين المقر، هنا كنشوفوا معنا. هنا وصلنا عند الاخ ايوب، الزيتون هو اللهم بارك، الخير موجود تبارك الله. كما كتشوفوا معنا الخيرات ديال البلاد، الجودة يا سلام، وزعما الصراحة الله كما كتشوفوا معنا حتى الحبات الزيتون تبارك الله تامره، ماشي ديك الزيتون الرقيق، هذا الزيتون زوين والله الا زوين. والكحله حتى هي ها هي ديال الماكلة، داكشي يا سلام، النوع الممتاز. السلام عليكم خاي ايوب الغزال، الله يعاون. السلام ورحمة الله. اللهم بارك اخاي. بخير الله يبارك فيك. شحال داير الثمن الزيتون خاي ايوب؟ والزيتون اخاي في الساعة دابا على حسب، على حسب المنطقة ياك؟ على حسب المنطقة. حنا الجهة ديالنا ديال بوهلال، كنتواجدوا حنا في بوهلال بالمنطقة بالضبط تاكنوت، قرب السعيد التونسي. بالنسبة للزيتون هنا ديال بوهلال كيكون مليح. هادشي اللي كنعرفوا حنا، الزيتون ديال المنطقة د بوهلال كيكون كيعطي quantité ديال الزيت بزاف. اخاي الدراري طحنوا عطاوهم 19. 19 تبارك الله. ال client اللي كيجي عندنا كيبغي الزرقاء كنعطيوه الزرقاء، واللي كيبغي الكحله مخلطه صوبه كنعطيوه له. والثمن ديالهم بجوج بحال بحال ولا كل وحده بالثمن ديالها؟ كيتخالف ما بين الزرقاء والكحله على حسب بالنسبة شي شوية. شحال كيكون تقريبا الثمن؟ الثمن دابا حنا كنشريو ب 120 كنقلبوا ب 140 150. تبارك الله، اللهم بارك اللهم بارك. كما كتشوفوا معنا اخوتي الزيتون راه مليحة، كما قال السي ايوب راه كتعطي 19، يعني كل امتار كيعطي 19 لتر، يعني راه الجودة ديال كما كنقولوا ديما الزيتون ديال بوهلال تبارك الله، الجودة وفيه الزيت. وبالنسبة عاوتاني الا بغى شي واحد الزيتون ديال الشراطه عندنا موجود، ها هو. تفضل السي عادل. هذا الزيتون اللي كيعملوا له كيتشرط، وكاين اللي عاد كيتعزل هذا تبارك الله اللهم بارك. كما كتشوفوا اخوتي اللي بغى شي حاجة localisation راه الدخلة ديال تاكنوت، قبل ما توصل لتاكنوت كتفوت الدار ديال السيتو كتلقى السي ايوب. مرحبا والف مرحبا. ما بين السعيد التونسي وهنايا بو عبد السلام. يعني وصلنا لحدا الدار ديال السعيد التونسي.